السلام عليكم يا احلى واروع متابعين. طبعا اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة من محافظة حماة، سوريا، محافظة حماة. طبعا اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد عند اخونا اباسل، محمود اباسل. شوية حمامات على كيف كيفكم. تعي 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 تعي. هذول طبعا كشيشات عنده ما شاء الله، حمامات حلوات مرتبات يعني، اللهم صل على النبي. تع تع. طبعا هدول الحمامات اللي بكشون الزلمه شي مرتب يعني. طبعا هاي طيرنا لكم اياهم. طبعا هاي ديكور السطح عنده. شوفوا اللهم والله ماني قايل له انه يعني بدي اجي اصور ولا شيء. اللهم صل على سيدنا محمد. نظافة وشي مرتب. هون مسوي جون مشان النزع. وهاي الحمام بدها تحط. تعي تعي تعي، ما شاء الله تبارك الرحمن. حمامات حلوات ومرتبات يعني، صدقا انه الحمامات نظاف. اللهم صل على النبي. شايفين ما شاء الله تبارك الرحمن، كشميري احمر صاير مثل المنمرات. وهذا ارفلي ازرق بوردي، اللهم صل على النبي. وهذا فراشي احمر مكتف، شايفين تبارك الرحمن. وهذا شفر احمر والحده مرقع اسود. والله يا شباب بالفعل حمامات حلوات ومرتبات. بس لا تنسونا تحطوا لايك للفيديو بالله عليكم، اهم شيء. يعني هينا انا جايكم من الرقة على حماة بس مشان اصور لكم عند الكشيشة، ولسه في حلقات الجاية ان شاء الله احلى واجمل باذن الله. بس لا تنسونا بال like بالله عليكم، ال like، والمو مشترك بالقناة يشترك فضلا وليس امرا. شوفوا لي هالحلو هذا الاصفر. طبعا هدول ما بعرف شو عنده، هدول هني ضرب هني ما هلا بس يجي بنسأله، لانه نزل يساوي لنا مت الزلمه. طلعوا لهالطير، اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا خلينا نثبت التليفون ونكشلكن اياهم. بدي احاول اني احسن ثبت التليفون. يلا. طبعا يا اخوان، طبعا يا اخوان الزلمة من الصبح مطالع الحمامات وفالتهم الساعة 8، وراحوا يعني طاروا واجوا واخذوا طاروا على كيفهم. ما شاء الله تبارك الرحمن. اخوان جنة، جنة الحمام اقسم بالله. هيو الزلمة كارشها من تحت، يعني بتفرق فرق ما شاء الله. هاي هذا الصابوني، وهذا بيطقطق شكله منزوع على طيرة وطير جديد. تعي تعي تعي، خلينا نوطي لها بين ما يجي ما. تعي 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 تعي. انا بصيح له هو بكرشها من تحت. تع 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 تع. تعي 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 تع تع. خليكم معنا بنرجع لكم. هي هالحمام نزلت. تعي. المشكلة هذا كمان بصفر لحماماتي. شوفوا كيف كارش حمامه. تعي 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 تعي. تعي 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 تعي. يلا تعي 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 تعي. طبعا صلوا لنا على النبي يا اخو. معانا طير يا اخوان، معانا طير. تعي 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 تعي. والله يمكن هذا الطير مش إله يا اخوان. تعي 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 تعي. والله هذا مش إله يا اخوان. والله ضحكوا له، شايفينه؟ ايه هذا، ايه هذا الخشن، الخشن صاير مثل الاسرائيليات. تعي تعي تعي. خليكم معانا بنرجع لكم. تع تع تع. تع. والله يا اخوان هيو داقر عزايه، بس مش عارف اذا إله ولا مش إله. تعي تعي. تع تع تع. هيو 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 يا اخوان هيو. والله يمكن مش إله الطير، ما بعرف. يمكن إله الطير، إله، والله العليم إنه إله. خليكم معانا يا اخوان، بنرجع لكم نشوف شو في عنده كمان ان شاء الله باذن الله. صلونا على النبي يا اخوان، واهم شيء تحطوا لنا like، بالله عليكم ال like يعني بيرفع الفيديو لغيرك، فانت مش خسران اشي اذا حطيت like. يا اخوان الطير هذا طلع مو إنه، اقسم بالله صار له ساعة حاطه عم يلعب مع الحمام. هذا الخشن هذا ايوه المرقع الازرق. هيني طلع الزلمة بسأله بقول لي مش إلنا. يلا بلكي. تعي تعي، شده محمود، شده. لا لا تشبع الحمام، لا تشبع. هيو يا اخوان داقر مش إلنا الطير. يا اخوان بقول لكم شوف الطير، شوف الطير جا معانا طير. ما خلط بهداك، يمكن خلطت فيه وكان عم يصفر للحمام. هيو هيو ها بده يفز. خلينا نقعد يا اخوان، خلي الزلمه يشوف شغله. ها شدوا بخير ربك. هيو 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 هيو، هذا السلم، هذا السلم مسكته؟ لك دخيل ربك. هات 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 هات، فك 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 الحمام. هيو يا اخوان، هيو الصيد، هيو. بقولكم الطير مش إله، بس ما حبيت. هدي الحمام، هديها. هيو يا اخوان، هيو الصيد. شايفين؟ هاي على وجهي لسه، هلا طلعت لعنده. قال الله حيا باسل. شو بتوجه كلمة للمتابعين؟ قول لهم يحطوا لنا like للفيديو. قول لهم حطوا لنا like. حطوا لنا like، حطوا لنا like واشتراك. واحلى ابو باسل. فرجينا الطير عمي، امسكه بايدك لنشوف. ما شاء الله، شوف على قد ايه مبقيه. لا كبير عم بغير، كبير عم مخلص جديد، مخلص جديد الطير. يلا تعال هدي الحمام، هديه يا ابو باسل، خليها تنزل. هاي اول واحد، هاي اول واحد. ها لسه ما صار لي ربع ساعة عند الزلمة، والفيديو هذا 13 دقيقة صار. تع تع، يلا خليكم معنا بنرجع لكم. تع تع. طبعا يا اخوان اقسم بالله حسيت انه الطير هذا مش إله يعني. تعي تعي والله. هاي ويمكن كمان معانا زاجل مدري أرفلي ازرق. تعي تعي، خلي الحمامة تحط. تعي تعي، يلا حطة وحدة. تعي عالمحط، عالمحط، يلا. هيو كمان شايفوا على الشفر، اللهم صل على سيدنا محمد. شفر احمر هدول. شوفوا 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 ما شاء الله، عرافله 5 6 اخوة تبارك الرحمن. شوفوا المشخط هذا. طبعا هيو الطير يا اخوان، هيو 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 هيو، هيو. طبعا يا اخوان هذول هسه بدنا نحبسهم، تمام، ونطالع الراس الثاني اللي هي كمان قوية، يعني مش انه مو قوية، كمان قوية، بس بدنا نحبس هذول ونطالع الراس الثاني. بس هسه اخوه بده يروح، في عنده مشوار، فبده يعبي له 10 حمامات، بده يعبي له 10 من هذول. ما شاء الله، شايفين مسافة شي 6 كيلو، بده يعبي له 10 مشان يروح يفلتهم. اللهم صل على النبي. فخليكم معانا بنرجع لكم. يلا يلا معلم. اللهم صل على النبي. طبعا هاي القوية يا اخوان، شايفين هاي اللي كانت برا، حمامات مرتبات وحلوات. اللهم صل على النبي. طبعا هسه بده يعبيهم. كم واحد بدك تعبي محمود؟ بده يعبي له 15 واحد، ياخذهم معه مسافة شي 5 كيلو، مو؟ مسافة شي 5 كيلو او اكثر شوي. تعال عبيهم. يلا. هيو يا اخوان، هي الكيس، هي قدامكم. طبعا يا اخوان هدول فراخ عند الزلمة، كارشهم جديد، شايفين؟ بس هذا فحل كبير، وهذا اللي كمشناه. هيو هيو الصيد، هذا رايح معي على الرقة يا اخوان. وهي الزلمة سوانا متة وأرجيلة، بس طبعا أنا على الدخان، أنا ما بأرجل. يلا خليكم معنا، خلينا نفلت الرأس الثاني. طبعا يا اخوان هذا الرأس الثاني كمان قوية يعني. اللهم صل على النبي. حمامات عن جد مرتبات يعني. ها؟ ايه حط له سكر. ايه شايفين ما شاء الله. طبعا يا اخوان اهم شيء ال like، بالله عليكم لا تنسوا تحطون like للفيديو، والمو مشترك بالقناة يشترك فضلا وليس امرا. طبعا هي الحمامات مثل ما انكم شايفين. يلا خلينا نطالعهم. افتح لهم محمود. يلا شوفوا لنا هالابلاء ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. يلا تعال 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 تعال. هذول كمان قوايا محمود، هذول كلهم قوايا كمان، ما في شيء يعني مو قوي. هاي الحمام ترتخى العصر، بس زلمة فلتها مشاننا. خليهم شوي، خلينا نتفرج عليهم، خلي الشباب يتصببوا. تعال تعال تعال. جه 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 جه. خلينا على المحطة ذاك محمود عشان يبينوا على التصوير. تعال تعال. جه. روح كش يا محمود، ارفعن. اللهم صل على النبي. يا اخوان like، برجع بذكركم وبقول لكم حطوا لنا like للفيديو. محمود قول لهم يحطوا like يا زلمه بالله عليك. هلا قول لهم يحطوا like، هيك حطوا like، حطوا like يا اخوان، ما بتخسروا اشي. والله يا اخوان مجانين ما شاء الله عليها. اللهم صل على سيدنا محمد. كم واحد هدول محمود؟ كانوا شي 60 الا انه قطعنا منه. بيطلعوا 40؟ ايه بيطلعوا شي 40. بيطلعوا 40 واحد يا اخوان. هاي اول مرة نفتحهم يعملوا على طول. اول مرة بيرخيهم بهالوقت. هلا الساعة بال11، 11 الا ربع. ما يفتح غير العصر. ما بيفلتن غير العصر الزلمة. هدول بعدن فيهم يعني. نزلهم. تعال. تعال تعال تعال. شايفين يا اخوان المحط؟ ما بدأت تعال. آسيا بتم بدأت آسيا هو. لانه اول مرة بيطلعوا الصبح. تعال. تعال تعال. ايه يعني الطير ما عنده ولا عصا. بس معلم هذا الصح، يعني الطير اذا ما داخ. ما بيوقع. اي والله. شوفوا لي الابلق ما شاء الله تبارك الرحمن. تعال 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 تعال. شوفوا القرقاطي، اللهم صل على سيدنا محمد. تعال تعال تعال. تعال، تعال. هيك مخلوعة. هنيك. كاش. ايه تعال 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 تعال. طبعا يا اخوان هي شوفناكم الحمامات عند اخونا ابو باسل والطير اللي ضربناه. وبتمنى انه الفيديو يعجبكم، وان شاء الله نحن مستمرين معاكم، بس انتم لا تقصروا معانا. بس بدنا منكم like، والمو مشترك بالقناة يشترك فضلا وليس امرا، لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ايه ما شاء الله عليهم. العصر بصور لكم اياهم الحرام. العصر يا اخوان بنصور لكم الخليط ان شاء الله باذن الله، بنصور لكم حلقة ثانية. هذا السنفور. ايه السنفور الاحمر ما شاء الله عليه. طبعا يا اخوان لهون بكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة. والمو وهيو ما شاء الله تبارك الرحمن نازعوا على طيرة هذا. هاي طيرته، شايفين؟ اللهم صل على سيدنا محمد. هذا شو بتقولوا له عنكم؟ هذا عمري ازرق. عمري ازرق. اللهم صل على النبي. ولهون نكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.